ما يصير هيك، لازم اروح للشيخ خاطر يسوي له حل. السلام عليكم شيخ. هلا وعليكم السلام، حياك الله وليدي، تفضل. شيخني انا تزوجت ومرتي لا تصوم ولا تصلي. لا بنستغفر الله، ما يصير، لازم تكون الزوجة تطيع زوجها، تصوم وتصلي. شو شيخنا ما يفيد وياها، راح اطلقوني. وليدي جيبها لي جاي وان شاء الله نتفاهم. تعب شلون؟ روح للشيخ. اليوم الا طلقك، امشي. شيخني هاي زوجتي وشوفها، هاي جبتها لك. هلا حياك الله وليدي، استريح استريحوا. بوي انت ليش ما تصومين ولا تصلين؟ شيخني هاي مزوجها انا من المانيا، ما تعرف تحكي نفسني. اذا المانية خل نباوع ونشوف وجهها. ها شيخني قمت تترامش. وليدي اريد انصحنك نصيحة، رمضان يروح ويجي، بس هاي المرة اذا راحت بعد ما تجي. والله انت شيخنا عرفتك زاحف. قوم اللي خل نروح للبيت، هاي الشيخ زاحف. اركب اركب اركب.